السلام خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نبارطاجي معكم السفرية ديالي لمدينة الداخلة، الصحراء المغربيه. كي كتشوفوا هنا صافي بعد ما قديت المسائل ديالي، دفعت ال bagage، صافي طلعنا للطياره. كان ال vol عندي مع 9. ايوا خوتي، ها هي الطيارة دابا ان شاء الله غادي تنطلق بينا، فخليكم مع هاد اللحظات هادي، من بعد غادي نرجع لكم ان شاء الله. المهم البنات، بالنسبة لل vol راه عندنا واحد 2 سوايع و20 دقيقة ان شاء الله ونوصلوا. بالنسبة للبنات ال ticket راني قطعت ب 2000 درهم. اللي بغى الثمن ديال ال ticket يكون ناقص شوية خصو يقطع على الاقل واحد شهر قبل. انا راه كنت مدروكه وقطعت النهار بنهارو، داكشي علاش كان الثمن طالع شويه. Pocket in front of you and follow the cabin crew instructions. Thank you for your attention and we wish you a pleasant flight on board Royal Air Maroc. وكي كتشوفوا البنات، هنا كنا وصلنا المطار ديال مدينة الداخله. صراحة مطار زوين، واخا صغير ولكن زوين ونقي. الاجواء كانت اجواء زوينة صراحه. الجو، هذا الجو بالضبط ديال مدينة الداخله، كتكون فيه الرياح، وهذا هو الجو اللي الناس كيسافروا عليه بزاف من هنا حتى الصيف، يعني من هنا كيبدا الجو ديال مدينة الداخله. فالاوتيل اللي هبطنا فيه صيفطوا لنا واحد السيد اللي غادي يهزنا من المطار وغيوصلنا l'hôtel. بالنسبة l'hôtel البنات، راه غادي نبارطاجي معكم كل حاجة على حده غير تنوصلوا ان شاء الله. بالنسبة للطريق، كي كتشوفوا راه تبارك الله ما شاء الله، راه ملي قلت تقريبا ملي طلعنا الطوموبيل وحنا كنشوفوا هذا المنظر هذا، الصحراء والبحر و les activités، وكاين les touristes بزاف. فيعني مدينة الداخلة ما غاديش تملوا منها. هي 4 ايام تبارك الله راه كافياكم انكم ديروا فيها les activités كاملين، لحقاش هي واحد المدينة اللي صغيرة وتقدروا تشوفوا فيها كل شيء وتدوزوا فيها يعني le maximum. واحد 4 ايام راه كل نهار ديروا فيها حاجه. كي كتشوفوا هنايا الطريق تبارك الله عامره. ايوا والناس كيديروا الباراشوت، كيعوموا في البحر، ال quad. المهم كاين بزاف ديال les activités. وهنا البنات كنا وصلنا l'hôtel ديالنا. اسم ديال l'hôtel هو 100. صراحة هذا l'hôtel هذا غزال بزاف بزاف بزاف. انا عجبني حيت déjà كنت قلبت عليه وشفت زعما شنو ال programme اللي دايرين، ويعني ال système باش كيمشي بها l'hôtel، فعجبني بزاف. حتى الطريقة باش يعني فين جا، وبالنسبة للماكله ديالهم، الطريقة كيفاش محطوطه، ال design ديال les chambres كيفاش داير، ال resto. المهم داكشي زوين بزاف بزاف. انا غادي نجيب لكم واحد الصورة هنايا باش تشوفوا داكشي كيفاش داير. صراحة داكشي غزال ومتول، وحتى l'équipe يعني ظريفين بزاف بزاف. ايوا كي كتشوفوا هادو les chambres، دايرين لكل واحد ال chambre ديالو قدامو la piscine. ايوا وهذا هو le resto، انا غادي ندخل معكم تشوفوا. ايوا البنات، كيف كتشوفوا هنا برا ديال ال resto دايرين واحد الكليسه هنايا، à côté معاها la piscine و les chaises ديال يعني اللي بغى يرتاح ولا يجلس يقرا شي حاجة ولا يدير شي activité. المهم البنات، l'hôtel زوين بزاف بزاف عجبني. كاين واحد le calme، كتسمعي غير الصوت ديال البحر وصوتك انت الا دويتي. كي كتشوفوا، شوف تبارك الله المناظر كيفاش دايرة، داكشي بزاف بزاف بزاف. صراحة اللي بغى يرتاح يدوز vacances زوينة يجي l'hôtel 100، راه زوين بزاف. بالنسبة للبنات، لهاد la salle هادي راه فيها salle de sport، اللي بغات تريني، الناس ديال sport. المهم راه مخصصين لكم هاد la salle هادي ديال sport، المهم مجهزة بكاع الالات. بالنسبة لهاد la salle البنات، راه الناس اللي عزيز عليهم اليوغا راه دايرين لهم هاد la salle هادي خاصه. المهم البنات، كي قلت لكم راه عندكم l'accès للبحر. انا غادي نجيب لكم واحد الدورة تما باش تشوفوا الاجواء كيفاش دايرة وتشوفوا البحر كيفاش داير. صراحة واحد الاجواء غزاله بزاف. ما حدك انت غادي وكتقرب للبحر كيبان لك واحد الالوان ذهبيه، كيبان لك واحد الالوان صافية في البحر، ها ال bleu ciel، ها ال bleuâtre، ها ال bleu. صراحة واحد اللوينات اللي كيبان لك البحر راه صافي ونقي. مدينة الداخلة عجباتني بزاف بزاف. هادشي باقي غير ما زرناش الاماكن الاخرى. الجو زوين بزاف، ما بارد ما سخون، تقدر انك تمشى في هاد الشميشه هادي، يعني تدير les activités ديالك. ايوا البنات، كي كتشوفوا هذا ثاني يوم في مدينة الداخله. درنا واحد الجولة مع واحد l'agence، حنا 3 personnes، تقامت علينا ب 1300 درهم، فيها من الصباح حتى العشية تشوف البلايص كاملين سياحية في مدينة الداخله. فبداية مشينا la dune blanche. كي كتشوفوا هذه هي l'entrée ديالها. راه واخا كتبان لكم في الفيديو قريبه، ولكن راه كاينه واحد المسافه. وسبحان الله، عندهم في مدينة الداخلة ما بين الرملة وشي كيقولوا ليه البحر واحد المسافة اللي طويلة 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 بزاف، يعني راه كتضربها عاد كتوصل مثلا لهذيك la dune blanche ولا داك البحر. vraiment واحد التجربة اللي زوينة بزاف بزاف. هنا كنا قربنا، هادو هما الناس اللي كانوا معنا في la sortie، والدنيا كانت زوينة بزاف وحتى الجو كان زوين، ولكن راه كاين الريح بزاف بزاف. ما حدك كتقرب والريح، المهم كان الريح بزاف، ما نقدرش نوصف لكم هذا الوصف هذا، كان الريح بواحد القوه. المهم هنا كنا وصلنا la dune. شوفوا تبارك الله هذا الجمال هذه la dune blanche. راه ما يمكنش تجي للداخله وما تشوفش هاد la dune blanche هذه. شوفوا سبحان الله، كاين البحر، كاين الرمله، وعاد باش هاد la dune، هاد الكتلة الرملية او الكتبان الرمليه، سبحان الله جات من وسط البحر. شوفوا كيفاش دايره، شوفوا الريح كيفاش كطير هذيك الرمله. وهنا كنا، شوفوا شوفوا لي بعدا هذا المنظر هذا شحال غزال، يا سلام شحال زوين. ولكن راه شبعنا رمله، كانت كتعطي علينا العين، ولكن واحد ال vue اللي واعره. كانوا بزاف ديال السياح، كانوا الناس يعني ديال الداخل. المهم كان واحد الجو زوين بزاف بزاف، والدنيا هنا غزاله وعجباتني صراحة الدنيا. كتبان لك بحال شي جزيره، هي راه فعلا جزيره. شوفوا هنايا هاد la couleur هادي، سبحان الله، واحد الالوان راه ما يمكنش. vraiment خاصكم تجيو تشوفوا بعويناتكم باش تعرفوني علاش كندوي لكم. صراحة من احسن الوجهات اللي ما غاديش تندموا عليهم هي السياحة في مدينة الداخله. وكيف قلت لكم راه 4 ايام كافياكم انكم تشوفوا فيها العجب. ايوا خليكم مع هذا المنظر خوتي خواتاتي وبصحتكم وراحتكم. ومن قلب الصحراء المغربية، تحديدا في مدينة الداخلة، مرحبا بالمتتابعين والمتابعات ديالي، الناس اللي كيدعموا المحتوى ديالي، مرحبا بكم معايا. وكي كتشوفوا كنا غاديين في الطريق. شوفوا لي تبارك الله هذه الجمالية هذه، الرمال والجمال والسماء والطريق، تبارك الله ما شاء الله زوينة والصحراء. وقفنا تصورنا مع هاد الجمال هادو، كنا عطيناهم ياكلوا. وثاني وجهه مشينا لها هي سبخه إميلي، من اشهر الاماكن السياحية في مدينة الداخله. واش عمركم شفتوا الماء فيه الحوت وسط الصحراء؟ شو سبحان الله هذا المنظر هذا رائع جدا. وهنا كيجلسوا الناس وهذاك الحوت كاين اللي كيجلس كيحط رجليه تما كيبقى يلعب معاهم. ثالث وجهه البنات مشينا لشاطئ بورتوريكو. كي كتشوفوا هذا الجمال وهذا المنظر هذا، تبارك الله ما شاء الله، واحد البحر اللي غزال بزاف بزاف. وغادي نعطيكم واحد المعلومه، ان ولد الملك محمد السادس كيجي كيخيم في هذا البحر هذا خاص به. واخر وجهه البنات هي la source اسماء، دايرة 15 درهم. كتمشيو تما كدوشوا بهذاك الماء ديالهم، راه واحد العين هي خارجه سبحان الله من الارض، كدوشوا بهذاك الماء راه مزيان. سلام البنات، من بعد ما دوزنا نهار زوين، كيف شفتوا راه من الصباح وحنا خارجين، رجعنا l'hôtel، تعشينا البنات، ومن بعد جينا جلسنا في هذه الجليسه هذه. جاو شعلوا لنا هاد العويدات هنايا. vraiment واحد الجو اللي غزال ورومانسي بزاف. كنصح الناس اللي بغات ترتاح وتدوز عطله زوينة تجي لهاد البلاصة هذه، راه vraiment واحد البلاصة اللي غترتاحوا فيها وغادي تمشيو بواحد الطاقة جديده. اش غنقول لكم، داز نهار زوين، تلاقينا معنا الزوينين. فشكرا لكم على الحضور ديالكم وشكرا على الدعم ديالكم. ما تبخلوش علينا ب les likes.